الله يمسيكم بالخير يا اخوان جميع. مرحبا ومسهلا بالجميع، ما شاء الله تبارك الرحمن يا اخوان. اللهم بارك في العبدلي. عندنا 145 سونارها 82، اللهم بارك، وفيها فحول 7، في منها جذعات وفي منها اشباب وغنم تبارك الرحمن طيبة وغنم بدوي. خلي يوقف خلي يوقف، ما شاء الله تبارك الرحمن. شوي الغنم صاكة ما شاء الله مو مبينة. البارح الفحصة سونار هذه هي قدام. راح يتم تحديد موعد حراجها ان شاء الله ونكتب لكم في الوصف. مرحبا ومسهلا بالجميع في لايف اخوكم ابو جاسم. مرحبا. في فحل بيننا ندرع بس برا البيعة. الله يمسيكم بالخير يا اخوان جميع. مرحبا ومسهلا بالجميع، ما شاء الله تبارك الرحمن يا اخوان. اللهم بارك في العبدلي. عندنا 145 سونارها 82، اللهم بارك، وفيها فحول 7، في منها جذعات وفي منها اشباب وغنم تبارك الرحمن طيبة وغنم بدوي. خلي يوقف خلي يوقف، ما شاء الله تبارك الرحمن. شوي الغنم صاكة ما شاء الله مو مبينة. البارح الفحصة سونار هذه هي قدام. راح يتم تحديد موعد حراجها ان شاء الله ونكتب لكم في الوصف. مرحبا ومسهلا بالجميع في لايف اخوكم ابو جاسم. مرحبا. في فحل بيننا ندرع بس برا البيعة. الله يمسيكم بالخير يا اخوان جميع. مرحبا ومسهلا بالجميع، ما شاء الله تبارك الرحمن يا اخوان. اللهم بارك في العبدلي. عندنا 145 سونارها 82، اللهم بارك، وفيها فحول 7، في منها جذعات وفي منها اشباب وغنم تبارك الرحمن طيبة وغنم بدوي. خلي يوقف خلي يوقف، ما شاء الله تبارك الرحمن. شوي الغنم صاكة ما شاء الله مو مبينة. البارح الفحصة سونار هذه هي قدام. راح يتم تحديد موعد حراجها ان شاء الله ونكتب لكم في الوصف. مرحبا ومسهلا بالجميع في لايف اخوكم ابو جاسم. مرحبا. في فحل بيننا ندرع بس برا البيعة. الله يمسيكم بالخير يا اخوان جميع. مرحبا ومسهلا بالجميع، ما شاء الله تبارك الرحمن يا اخوان. اللهم بارك في العبدلي. عندنا 145 سونارها 82، اللهم بارك، وفيها فحول 7، في منها جذعات وفي منها اشباب وغنم تبارك الرحمن طيبة وغنم بدوي. خلي يوقف خلي يوقف، ما شاء الله تبارك الرحمن. شوي الغنم صاكة ما شاء الله مو مبينة. البارح الفحصة سونار هذه هي قدام. راح يتم تحديد موعد حراجها ان شاء الله ونكتب لكم في الوصف. مرحبا ومسهلا بالجميع في لايف اخوكم ابو جاسم. مرحبا. في فحل بينهن الأذرع بس برا البيعة. الله يمسيكم بالخير يا اخوان جميع. مرحبا ومسهلا بالجميع، ما شاء الله تبارك الرحمن يا اخوان. اللهم بارك في العبدلي. عندنا 145، سونارها 82، اللهم بارك. وفيها فحول 7، في منها جذعات وفي منها اشباب وغنم تبارك الرحمن طيبة وغنم بدوي. خلي يوقف خلي يوقف. ما شاء الله تبارك الرحمن. شوي الغنم صاكة ما شاء الله مو مبينة. البارح الفحصة سونار، هذه هي قدامك. راح يتم تحديد موعد حراجها ان شاء الله ونكتب لكم في الوصف. مرحبا ومسهلا بالجميع في live اخوكم ابو جاسم. مرحبا. في فحل بينهن الأذرع بس برا البيعة. الله يمسيكم بالخير يا اخوان جميع. مرحبا ومسهلا بالجميع، ما شاء الله تبارك الرحمن يا اخوان. اللهم بارك في العبدلي. عندنا 145، سونارها 82، اللهم بارك. وفيها فحول 7، في منها جذعات وفي منها اشباب وغنم تبارك الرحمن طيبة وغنم بدوي. خلي يوقف خلي يوقف. ما شاء الله تبارك الرحمن. شوي الغنم صاكة ما شاء الله مو مبينة. البارح الفحصة سونار، هذه هي قدامك. راح يتم تحديد موعد حراجها ان شاء الله ونكتب لكم في الوصف. مرحبا ومسهلا بالجميع في live اخوكم ابو جاسم. مرحبا. في فحل بينهن الأذرع بس برا البيعة.